درك نوجدو ال dessert تاعنا ان شاء الله. نحطو jus هنايا، jus درت لهم الضيف تاعي، درت لهم la mousse à l'orange بلي doigts d'épices، نعطوه يشربوا شوية في d'épices هنايا هكذا هكذا. حطونا في bol شربوهم مليح، حطوهم هكذا خويا، ان شاء الله باك تعجبهم. خدمت لهم la mousse à l'orange، donc خممت كي لقيتو fruits de saison ان شاء الله كنت ندير لهم حاجة بالحوامض. la mousse هادي خدمتها بال jus d'orange naturel مع المايزينا. طيبت عصرت التشينه تاعي، خلطتها مع المايزينا بارد في بارد، وحطيتها طيب فوق نار هادية. نخدم ونحرك، نخدم ونحرك حتى شدت روحها. هكذا هذه الاولى ان شاء الله واجدة. الديكور نخدمو الديكور شي ديكور هكذا parce que من بعد تهلاو فينا، même حنا نتهلاو فيهم ان شاء الله، كيما يقولوا الشيف منصور بخل علينا ان شاء الله. هكذا خدمت لهم les tartes au citron واجدين، les tartes au citron، la pâte sablée، la crème citron، تخدم بال jus de citron، jaune d'œuf ومايزينا. نطيبهم بارد في بارد، خلطهم بارد في بارد ونطيبهم لمدة ربع ساعة. نخدم ونخلط، نخدم ونخلط حتى تروح على كام، نحطها تبرد لمدة نص ساعة ومن بعد ندريسيهم. نروح كيما les desserts تاعي اللي مازالوا ان شاء الله.